السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض بطاطا، وطبعا احنا عارفين ان البطاطا بتتعمل وصفات كتيره جدا. انا كنت عملتها قبل كده بالبشاميل والكراميل. النهارده هنعملها بطريقه مختلفه، سهله وبسيطه وطعمها حلو جدا. يلا نشوف هنعمل ايه مع بعض. زي ما شفنا مع بعض، انا حطيت لها نص كوبايه ميه صغيره، وحطيتها في الحله كده. بعلي عليها النار قوي اول 3 دقايق، الحله تسخن جدا والبطاطا تسخن جدا، اروح موطيه عليها شمعه. نص ساعه هتكون بالشكل اللي احنا شايفينه ده. يعني احنا ممكن ناكلها كده زي المشويه بالظبط اهي، مستويه خالص. طبعا هي لسه سخنه جدا اهوت، اهيت مفيش اي ميه فيها. هي يعني ممكن ناكلها بالشكل ده. العسل بتاعها اهو، اهوت في الحله من هنا اهو اهي. نص كوبايه ميه صغيره او ربع كوبايه ميه، نسيب الحله تسخن جدا 3 دقايق، وبعد كده نوطي على نص ساعه بتكون بالشكل ده. هقشرها وارجع لكم تاني. زي ما قلت لكم كده، انا قلت برضه اوريها لكم بتتقشر ازاي اهي، منتهى السهوله. بس علشان هي سخنه لسه منزلاها من على النار اهي، مفيش اي حاجه خالص. ده كمان يعني النص ساعه خلتها بقت مستويه خالص زي الزبده. اوريكم الحله من تحت خالص. بصوا العسل بتاعها، بصوا عامله ازاي من تحت. يعني هي ممكن ناكلها كده، ولا سيبناها بقى ولا لفيناها في ورق ولا سيبناها بقى كام ساعه على النار. نص ساعه زي ما انتم شايفين كده، زي الزبده وجميله زي العسل اهي. ده طبعا بقى اللي انا قشرته اهو، انا خلصت كده. اخر حاجه كده، دي كوبايه لبن، دي قشطه وش اللبن. يعني حتى يعني دي بقى اللي ايه تديها الطعم الحلو قوي، وتنقلها في حته تانيه خالص. ممكن نحطها كلها. يعني انا لو عندي مثلا معلقه قشطه، لو مش موجوده خالص نكتفي باللبن بس، واحط لها معلقتين سكر بس، لهم 3 معالق. هنقلبهم كده كويس مع بعض. القشطه 3 معالق سكر في كوبايه لبن واحده، وهنزل بقى كده اشربها بالكوبايه اللبن كده بالقشطه. حطها كلها، هتديها طعم حلو قوي. حطيت الخليط كله ودخلتها فيها، وبالمعلقه كده واسويها كده. ما فيهاش اي حاجه ولا فيها اي تعب خالص، واي حد ممكن يعملها. واحنا عارفين ان البطاطا رخيصه جدا، هتعمل لنا وصفه حلوه قوي وكتيره، وكله بيحب البطاطا. عايزين بقى نحط حاجه على وشها، يعني احنا ممكن ندخلها كده هتطلع حلوه جدا. اي حاجه عندك بتحبيها يعني تحطها. انا عندي شويه شوكولاته شيبس، هنحطها على وشها كده. لو عايزين ندخل الشوكولاته جواها، ممكن نحط معلقتين كاكاو مع اللبن، وندخل الشوكولاته فيها من جوه. بس انا بحبها ايه، طعم البطاطا اكتر فيها. زي ما احنا شايفين كده، حاجه بسيطه اهيت، ادتها منظر حلو وطعمها حلو برضو. انا هنا خلصت، هدخلها الفرن درجه حراره 180 نص ساعه، وهوريها لكم. بس وانا فاكره ما تنسوش الاشتراك في القناه وتحطوا لنا لايك، وهنرجع لكم تاني. ورجعنا لكم بالبطاطا، خدت معانا نص ساعه في الفرن. طبعا يعني هي الوصفه سهله جدا وبسيطه. في الشتاء هناكلها سخنه، في الصيف هنحطها في التلاجة شويه. انا عن نفسي بحبها سخنه، فهنشوفها دلوقتي عامله ازاي من جوه. طبعا هي سايحه خالص.
لو عجبكم الفيديو حطوا لايك واعملوا اشتراك ونشوفكم بخير ان شاء الله.